أصدقائي الفوديين بكل مكان اللي عم بيتابعونا هلا بهذا الفيديو، وأخيرا رح نحكي عن عملية التكميم. تجربتي مع عملية التكميم بتركيا رح تكون عبارة عن فيديوهين. هذا الفيديو هو الجزء الأول ورح نحكي فيه عن ما قبل العملية وأثناء العملية، وإن شاء الله بالفيديو الجاي رح نحكي عن ما بعد العملية. قبل ما نفوت بالموضوع جهزوا لي ورقة وقلم وسجلوا رؤوس أقلام للنقاط اللي رح أذكرها هلا، لأنه هي النقاط كتير مهمة للي حابين يخوضوا هي التجربة. أولا، عملية التكميم شو هي؟ التكميم هو قص المعدة أو قص جزء من المعدة بنسبة معينة بيحددها الطبيب الجراح اللي راح يجري لكم العملية. بحالتي أنا مثلا تم استئصال 85% من المعدة. عمليتي أجريتها بتركيا. قبل ما أخذ هذا القرار وأعمل العملية أكيد ما سهل لحتى ناخذ هيك قرار. أنا جرأت وأخذت هي الخطوة بعد ما جربت كل شيء بالحياة اسمه ريجيمات وتنحيف، وخسرت مرات وصلت لل40 كيلو، ومرات كمان خسرت 50 كيلو، وارجع زيد وارجع انحف وارجع زيد وارجع انحف، لحد ما فهمت انه جسمي ما مشكلته مع نوعية الاكل، جسمي مشكلته مع كمية الاكل. انا شخص ما باكل اشياء مرتفعة السعرات الحرارية، وانما باكل بكميات كبيرة. فبعد البحوثات والقراءات والتواصل مع الاصدقاء اكتشفت انه انسب شيء لإلي انا شخصيا هو عملية التكميم، لانه انا اساسا اكلي صحي بس الكمية كبيرة. التكميم راح يصغر المعدة فراح تقل الكمية، هيك انا بكون قدرت نزل وزني وحافظ على صحتي وعلى جسمي من خلال هاي العملية. طبعا اللجوء لعملية التكميم او للعمليات الجراحية المتخصصة بالسمنة هو اخر قرار لازم تاخذوه بعد ما تجربوا كل شيء اسمه ريجيم وتنحيف والى اخره من القصص. بعد ما اخذت القرار، واللي كمان انتم ما فيكم تاخذوه اذا ما كانت كتلة الجسم او البي ام اي تبعكم فوق ال40، فانا كانت كتلتي قاطعة ال40 وطاحشة. الكتلة بتحسبوها على مواقع كتير رح احط لكم انا بصندوق الوصف هون على اليوتيوب. اذا عم تحضروني هلا على اليوتيوب رابط تفوتوا عليه، تحطوا عمركم طولكم ووزنكم ورح يعطيكم بي ام اي تبعكم. هلا حسبتوها وطلعتوا فوق ال40 ومقررين تطلعوا على تركيا. طيب لوين تروحوا؟ انا كتير عملت بحوثات على الموضوع ودورت على مستشفيات وتواصلت مع عيادات واللي يعملوا عروض ويتواصلوا ويحاكوني والى اخره، بس بالنهاية حبيت خوض تجربة اصل مع بروفيسور او مع دكتور ما له اي شهرة بالوسط العربي، لانه اغلب المستشفيات اللي المرضى تبعهم عرب كان في عندي نوع من الخوف، ما بعرف شو سببه او من وين نابع، بس كنت دائما متردد اني اعمل عندهم العمليه، لحد ما انه احد صديقات قالت لي انه هي عامله عمليه بهذا المشفى وعن هذا البروفيسور، وهذا البروفيسور كتير مشهور باوروبا. فتواصلت معه للمشفى وتواصلت مع الدكتور، وبعد الاخذ والرد وهالحكي وهي القصص هي كلياتها ارتحت لهم كتير، تشجعت، زاد حماسي على الموضوع. وبنفس الوقت اللي شجعني اكثر هو السعر المنافس. طبعا السعر كان بالنسبه لي بوقتها كتير منافس. انتم بتعرفوا الليره التركيه بتطلع وبتنزل، الاسعار تتغير مع الوقت، بس راح يكون الفرق بسيط. ولكن انا اصريت على الدكتور بعد ما عملت العمليه. طبعا انا ما خبرتهم بالبدايه انه انا عندي قناه على اليوتيوب وعندي متابعين، مشان ما يصير في اهتمام زايد ما ياخذوا غيري. فقررت ضل ساكت على الموضوع، اشوف كيف يتعاملوا مع المرضى العاديين بدون اي مصالح مشتركه بيناتنا. وبعد ما خلصت العمليه طلعت من العمليه حكيت للدكتور وورجيته حسابي على الفيسبوك والانستا، فقال لي انه ليش ما حكيت لي وكذا، يعني بلش انه شو انه كنا يعني عملنا دعايه وهيك. قلت له لا، انا ما جاي لحتى اعمل دعايه او انه تعمل لي خصم، انا جاي لحتى اشوف انتم كيف تعاملوا مع المرضى، والسعر اساسا ما له بحاجه خصم لانه كتير السعر قليل مقارنه بالمبالغ اللي عم تنطلب بعيادات او مشافي ثانيه. فبعد ما حكينا قال لي طب انا بدي منك انه تحكي للعالم وكذا عن تجربتك بالمشفى. فقلت له انا اكيد راح احكي عن الموضوع، بس بدي مقابل للمتابعين شو حيستفيدوا. فقال لي اي حدا راح يتواصل معي على الرقم، طبعا الرقم انا حط لكم اياه كمان تحت بصندوق الوصف، اي حدا راح يتواصل معي على هذا الرقم راح ياخذ خصم 10% اذا ذكر انه هو من طرف بودي ذا فودي. فالحمد لله قدرنا نطلع بشغله من المشفى انه نحن نجيب لكل حدا رح يعمل عمليه تكميم عند هذا البروفيسور من طرف بودي ذا فودي خصم 10%. 10% اذا من هون لوقت نزول هذا الفيديو مثلا صار سعر العمليه خلينا نقول فرضا 3000، يعني 300 يورو خصم. 300 يورو خصم يعني فوق ال 3000 ليره تركي، فهذا مبلغ كبير كتير. يعني انا بشوف صراحه انه هذا الشيء كرم من المستشفى والدكتور انه يعملوا معنا هذا الخصم كمتابعين لبودي ذا فودي. فاللي حابب يعمل العمليه يتواصل مع الرقم المحطوط تحت بصندوق الوصف، يذكره هو من طرف بودي ذا فودي، وهيك بنكون خلصنا موضوع العمليه. طيب قديش كلفت؟
انا كلفتني تقريبا بحدود هذا المبلغ، اكثر شوي اقل شوي. في عندي شويه مصاريف زايده لانه انا طلعت قبل العمليه، قعدت 10 ايام بتركيا، ما خليت شيء ما اكلته، ما خليت مكان ما رحت عليه. شو في اكله بتتاكل بتركيا رحت وجربتها، شو في شغله كان نفسي فيها مع انه انا قعدت قبل هالمره بتركيا، بس في اكلات ما اكلتها فرحت واكلتها هالمره. وشو في مطاعم تخطر على البال رحت عليها وجربتها. فبعد ما انه قضيت 7 ايام اكلت كل شيء بدي اياه بالحياه، قلت لحالي هوب لا خلاص هلا صار وقت العمليه وخلينا نفوت على المشفى. فدخلت على المشفى بعد تقريبا 7 ايام اجازه باسطنبول، عملت فيها كل شيء بدي اياه وكل شيء حاب اعمله باسطنبول. وراح نروح هلا على المشفى بفيديو قصير تشوفوا وقت دخلت على المشفى انا، وتتابعوا معي شويه نقاط وبنرجع لهون. انا امبارح بالليل وصلت على المشفى على الساعه 10 تقريبا. كنت مواعد الشوفير نبعثوا لكم الشوفير على اي مكان انتم بتكونوا فيه. انا كنت بالفندق، لو كنتوا بالمطار بيجوا بيعطوكم كمان بالمطار لو جايين دغري على العمليه. بروحوا فيكم على المشفى، بالمشفى هنيك وقت تفوتوا بيستقبلوكم، بياخذوا صوره عن الجواز وبعدين بياخذوكم على الغرفه رح تقعدوا فيها. طبعا هي الغرفه بتكون لحالكم، ما بيكون معكم حدا ابدا، مثل الفندق تماما. هون تحت في براد بتحطوا فيه اغراض كذا، اذا كان في معكم مرافق طبعا مسمح لكم يكون معكم مرافق ومجانا ما بيدفع شيء. ووجباته كمان بتجي مثل ما انتم بتجيكم وجباتكم قبل وبعد العمليه، بس هو بياكل اكل طبيعي، انتم بتكون وجباتكم بعد العمليه. هلا رح تشوفوا معي بالفيديو اللي قدام كيف رح يكون شكله. مثل ما شفتوا هذا كان اول يوم لإلي بالمشفى. طبعا خبروني انه العمليه رح تكون ثاني يوم، لانه انا جيت وصلت بالليل، فرح تكون العمليه تاني يوم بعد اليوم اللي راح يمرق. يعني خلينا نقول مثلا بعد يومين راح تكون العملية. فكان في عندي يوم كامل عبارة عن فحوصات بالمستشفى. هلا أول ما تفوتوا على المشفى وياخذوا منكم الجواز والأوراق ويصوروا وتحاسبون وكذا القصص هي كلياتها الروتينية، بيجيكم مترجم. أنا كان معي مترجم كرم، رح تشوفوه هلا معي كمان بمقطع تاني. لأجل الصدفة طلع كمان شاب من اللاذقية، من تركمان اللاذقية، شاب كتير محترم كتير خلوق وكتير ساعدني وفادني موضوع الترجمة. هو المترجم الرسمي للمشفى للغة العربية والإنجليزية، وكان في صبية كمان بتترجم للغة الإسبانية، لأنه كان أغلب المرضى بالمستشفى بيجوا يا أما من بريطانيا يا أما من إسبانيا، من البرتغال، من فرنسا والمانيا. كان العدد مو كتير كبير، بس كان في المان باليوم اللي انا عملت فيه العمليه. طبعا هي الجوله كانت عباره عن انه جوله فحوصات عامه، يعني بيعملوا تنظير بالمريء. الله يورجيكم، هذا كان بالنسبه لي اصعب من العمليه. على كلام الدكتور انا صرت خبط واعطي كواع وكذا، بس انا كنت تحت المخدر ما عرفان شو عم بصير. حبيته للتنظير ابدا، وجعني حلقي منه. العمليه ما تضايقت منها قد ما تضايقت من التنظير، وهذا كمان بالنهايه تجربه شخصيه. انا بحكي لكم بكل شفافيه شو صار معي. عملوا فحص تصوير ايكو، عملوا رنين مغناطيسي، عملوا تخطيط قلب، عملوا اختبار على جهاز الرياضه، عملوا اختبار كوليسترول، تحليل دم، تحليل بول، كل شيء فحوصات بالدنيا عملوها قبل ما يجروا العمليه. والحمد لله رب العالمين كل الفحوصات ادت بالنهايه لانه انا جسمي مستعد للعمليه. فبعد هاي الفحوصات كلها وبعد التنظير بيجي لعندكم الدكتور وبيقول لكم بكره موعد عمليتكم بالساعه الفلانيه، هلا وللساعه كذا لكم الحريه المطلقه تاكلوا كل شيء بدكم اياه. فانا قررت انا ومجموعه من المتكممين بالمشفى اللي رح نعمل عمليه نطلع مع بعض هيك جروب ونرجع نعيد اللي انا كنت عم بعمله ال7 ايام الماضيين. فانا طلعت مره ثانيه وبلشنا ناكل، واكتشفت لاجل الصدفه انه جنب المستشفى في شارع بس محلات برجر، والبرجر هنيك عباره عن برجر هالقد قده بيورو ونص او 2 يورو 3 يورو. طبعا الاسعار فرق العملات كتير خرافيه، يعني كان كتير السعر رخيص بالنسبه لبرجر انا اكله بهالحجم هذا. فسلخنا برجر، رحنا لعند محل يمني نسيت شو اسمه، حضرموت او شيء، اكلنا عنده ما خليت شيء ما اكلته، فحسه سلته، قلنا له اعطينا حنيذ، جربنا الزربيان، كل شيء اكل يمني انا بحبه كوني انا من عشاق الاكل اليمني اكلته. قلت لحالي يا معلم ودع وكول. فبعد ما اكلنا كل شيء صارت الساعه 9 10 المساء، خلص النهار، حملنا حالنا ورجعنا على المشفى مليانين. طبعا هن كانوا هيك عيونهم عم يلمعوا، انه كان بالنسبه لهم هذا اليوم هو احلى يوم بيقضوه بحياتهم، لانه قالوا لي منيح انه انت كنت موجود هون واخذتنا وجيتنا هذا الشيء. لانه كل اللي كانوا معنا بالمشفى او هدول 3 اشخاص اللي طلعوا معي مو الكل جايين دغري من المطار على المشفى، فما شايفين شيء بتركيا، مو شايفين الا من شباك المستشفى. فوقت اخذتهم انا عملت لهم جوله وشافوا ان انا حافظ بالترامات، وانه ترام نطلع وهون ننزل
واكسراي ومدري شو خذ هاد حافظ اسطنبول انا كوني كتير متفتل فيها او قضيت فيها فتره شهرين تقريبا من قبل. فكانت جوله ممتعه واكلنا وجربنا كل شيء وبام اجى وقت العمليه. شوفوا معي هذا الفيديو. صباح الخير. اليوم هو يوم العملية. يوم الصبح فيقوني وأعطوني هاي الطاقية اللي على راسي، هذا الروب وجرابات للرجلين ضيقة. المهم هو إنه اليوم العملية بعد كم ساعة طبعا احنا وقفنا عن الأكل والشرب. طبعا عشان بحكي بصيغة الجماعة، نحن 3 أشخاص رح نعمل العملية اليوم ورا بعض، أنا تاني شخص. بس يعني إذا قدرتوا ما تجوا لحالكم، ما كتير حلو لحال الواحد. هون كان باقي ساعات على العملية. دخلنا على العملية الحمد لله رب العالمين. مثل العادة بيحطوا لكم ماسك، بيقولوا لكم هلا رح تغفلوا. أنا روح قلبي بهي اللحظة دائما جائر الدكتور قل له لا ما رح نام ما رح نام، يعني خلص رحت فيها أغمى علي. فحطوا الماسك، بيحطوكم على تخت هيك فاردين ايديكم بهالشكل هذا هون. وبتبلش العملية عن طريق أول شيء فتح القطب، فتح الجروح، يعني بيحطوا غاز بقلب الجسم. بعدين بيدخلوا المنظار. طبعا العملية عملية منظار، فبيكون عبارة عن 3 فتحات بالبطن. باللي وراء اللي عم توقعوا عليه بيكون مكتوب انه اذا صار في مضاعفات او اي مشاكل اثناء العمليه ممكن احنا نشق البطن كله. فلا سمح الله، يعني لا سمح الله، هي نسبه ضئيله جدا، ولكن اذا صار شيء اثناء العمليه، اثناء التنظير، وقعت شغله، صار شيء، صار نزيف داخلي، يضطروا يفتحوا البطن، فانت موقع على هذا الشيء. هي النقطه لازم تنتبهوا عليها. راح يفتحوا لكم بطنكم ويكملوا العمليه بدون منظار، بالعين المجرده. فانا الحمد لله كانت سليمه وتمت عن طريق المنظار. فبيفتحوا فتحه، بيدخلوا منها انبوب، بينفخوا غاز بالجسم مشان يصير في فراغ ويقدر الدكتور يشتغل بالكاميرا. بيكون عم يطلع على كاميرا وعم يقص بايده ويشتغل. ورجوني صور وفيديوهات لهم، بس انا ما تحملت اشوف هالمنظر. سالني الدكتور بتحب تشوف المعده بعد ما نشيلها؟ قلت له اذا بتورجيني اياها، قلت له خلاص حطب هون عنكم وما عاد قوم. قلت له ما تورجيني هالمنظر. فالمهم اجروا العمليه، شالوا 85 بعد ما اتفقنا، وحكى معي الدكتور وشاف حالتي اللي بنقدر نشيل احنا 85% من معدتك، تركوا لي 15% هي اللي عم حط فيها هلا هاللقمتين. شالوها، فقنا من البنج. بعد ما فقت بالبنج طبعا انا مثل العاده يعني بعد في من البنج بكون عم كروت شغلات واحكي قصص وكذا. حكيت كتير شغلات. خلصنا حكي ورحنا على الغرفة. وصلوني على الغرفة. ضليت قاعد بالمستشفى بعد العملية تقريبا 5 أيام. اليوم هو اليوم الثالث على العملية. صار الحمد لله رب العالمين 3 أيام. كتير حاسس براحة. كنت أول 3 أيام كتير تعبان. بيطلبوا منكم تمشوا كتير بعد العملية، وهذا الشيء كتير مهم بسبب الغاز اللي بينفخوا فيه الجسم مشان يقدروا يعملوا عملية قص المعدة برياحة. لأنه عملية قص المعدة هي بتتم عن طريق المنظار، تنظير، يعني بيكون في هيك قطب صغيرة بالمعدة. هلا أنا في عندي 3 شخط صغار وواحد شوي كبير مع قطب. هدوك بدون قطب، بس واحد مع قطب، وبيطلع منه مفجر. بتعرفوا انتم مشان يطلع الدم والقيح والقصص هي كلياتها امر طبيعي ومعروف على اي عمليه بتصير بالداخل منطقه الجهاز الهضمي. ف هلا صرت اقدر توقف امشي. جابوا لي التيشيرت اللي مكتوب عليها نيو لايف نيو مي. طبعا انا لحالي بالغرفه، كل مريض بيكون في عنده غرفته. شو بدي احكي لكم هلا؟ عم بتمشى، عم حاول نشط حالي اكثر لانه باقي يومين ان شاء الله وراجع على المانيا. وبصراحه اي حدا عن جد حابب يخوض لهالتجربه رح اقول له ابدا ما أنا سهله، بس تستحق، عن جد تستحق. خصوصي للاشخاص اللي جربوا كل شيء اسمه ريجيمات وقضوا حياتهم بس عم ينحفوا ويسمنوا. فهذا الحل الجذري. خلص معده صغيره على قدك، تاكل لك لقمتين وخالصين وبس، بتكمل حياتك بهالمعده ورواق وبسط واحلى عيشه. وهالكلام سمعته من كثير اشخاص عاملين تكميم، وان شاء الله رح يكون هذا كلامي بالفيديوهات بالمستقبل بعد ما تبلش تظهر علي نتائج العمليه. يلا نرجع على المانيا. باليوم الرابع والخامس دكتور فحصني وقال لي انت حالتك توب، كل شيء تمام. سحبوا المفجر، بيكون في فتحه بيكون بقلبها مفجر بيسحبوه. شيك على القطب، غير لي الزيقات، قال لي امورك تمام. اعطوني ورقه مكتوب فيها الادويه اللي لازم اخذها معي. اعطوني ورقه
هي الورقه كتير مهمه، اول ما توصلوا على المطار تورجون اياها، بس تورجون اياها بتتعاملوا معامله خاصه غير كل اللي بالمطار. بتجي عربايه خاصه عليها شب، بحطكم على هالعربايه، بحطوا شنطيكم، بياخذوا جوازكم، بياخذوكم تفوتوا اول العالم، اول حدا على الطياره، اول حدا بيتشيك، اول حدا بينفحص جوازه، كل شيء اول حدا بياخذوك اذا في شيء بياخذوك عند الطبيب. فرعايه كتير كتير حلوه وكتير اهتمام خاص، وكتير تركيا عم تهتم بالسياحه الطبيه عندها. فكانت عن جد يمكن احلى مطار بتعامل فيها المعامله. وهالرقي هذا كان مطار اسطنبول او المطار بتركيا، ما بعرف شو كان اسم المطار بالضبط لانه في واحد مسكر وواحد فاتح بسبب الكورونا. اليوم هو اخر يوم لي بالمشفى، الحمد لله رب العالمين صار مارق على العمليه. اليوم 5 ايام تقريبا، صحتي عال العال، مرتاح كتير، نشط الحمد لله رب العالمين. عم باخذ السوائل اللي لازم اخذها، ضبيت الشناتي، ضبيت الادويه بيعطوكم فيها ورقه لحتى تمرقوا بالمطار، فلا تاكلوا هم موضوع الادويه. ومتجهين الان الى المطار ومن ثم الى الوطن وهو المانيا. ووصلت على المانيا. بالمانيا نفس الشيء، بتطالع هاي الورقه، او يمكن ما في داعي تطلع لانه اساسا الطاقم بالطياره عرفان انه انت بيلك خليك قاعد لاخر شيء، تطلع العالم كله، بعدين تيجي سياره بتطلع لعنكم لفوق، يعني سياره خنفشاريه هون بالمانيا كمان هيك بتطلع قال وبتاخذكم من باب غير الباب اللي بيطلعوا منه العالم، وعلى كرسي ومدري شو. انا طبعا قلت لهم يعني ما بدي كرسي، خليني شوي امشي لانه المشي مهم لانه لازم يطلع الهواء من الجسم. فبألمانيا قدرت امشي، بتركيا كنت شوي هيك يعني لسه متردد خايف، فتجرأت بألمانيا وطلع ما في شيء الحمد لله. تمشيت معهم شوي، وكمان اول حدا بتاخذ شنطه، اول حدا بتختم، اول حدا طلعنا من المطار. هون بعد ما صارت هي القصص كلياتها راح نفوت بمرحله راح نحكي ان شاء الله عنها قريبا بالفيديو القادم. بتمنى ما اكون طولت عليكم، وكمان سردت لكم هيك سردة مبسطة وسريعة كل شيء صار معي اثناء العملية، ويكون هي الفيديوهات اللي صورتها هنيك ساعدتكم شوي. طبعا بعتذر عن منظري كيف كان طالع بالمستشفى او كيف صوتي، يعني ما كتير انا كنت بافضل حالاتي كوني كنت لحالي بالمشفى. فراح اعطيكم هلا شوية نصايح اخر الشيء تتجنبوها لانه انا صارت معي وما بتمنى تصير معكم. اول نصيحة، لا تروحوا لحالكم، روحوا معكم حدا، لانه الدعم النفسي كتير مهم. كتير مهم يكون في جنبكم حدا يمسك على ايدكم طول الوقت، لكم راح تكون الامور تمام، راح تمشي القصة بخير. هذا الشيء يعني بيخفف من حدة الخوف من العملية. انا ما كتير كنت خايف، بس بحبذ لو كان في حدا جنبي. النصيحة الثانية، طلعوا قبل العملية بفترة وخذوا فندق، لا تطلعوا دغري على العملية، لأنه هدول ال7 أيام 8 أيام رح تطلعوهم أنتوا على تركيا وتاكلوا وتتمشوا وكذا، رح يكونوا أحلى 7 أيام بحياتكم. لأنه اللي حتعملوه بهال7 أيام ما عاد حينعاد العمر كله، لا العمر كله خلص انسوا أنتوا تاكلوا بهالكميات وبهالأنواع وهالكذا، انسوا نهائي. فنصيحة اطلعوا قبل فترة على تركيا وجربوا كل شيء بدكم تجربوه. كمان حابب انصحكم نصيحة انا مريت فيها بتركيا، بس انا عملتها الحمد لله رب العالمين، وهي انه تنزلوا على تركيا شنطايتكم فاضية، لا تشتروا تياب. الماركات هنيك والماركتات والبضاعة كتير رخيصة وكتير حلوة وكتير جودة عالية، فحاولوا تنزلوا بشناتي فاضية وتشتروا تياب صغار، لانه كتير رح تحتاجوا تياب اصغر من مقاسكم. فانا رحت لهنيك عبيت لي تقريبا شي شنطايتين كبار بس تياب. التياب هي كانت اصغر بنمرتين وثلاثه، وفي تياب اصغر ب4 نمر. شوفوا انتم حسب الموسم، يعني هلا جاي الدنيا على الصيف قبل ما تعملوا العمليه، او خلينا نحكي هلا بوقت نزول الفيديو جاي الدنيا على الشتويه، فجيبوا تياب الشتويه اصغر بنمره نمرتين، وجيبوا تياب صيفيه اصغر ب4 نمر او 5 نمر، لانه من هون للصيفيه رح تنحفوا كتير، بس من هون للشتويه ما رح تلاحقوا تنحفوا كل هالقد. فحاولوا توزعوا هيك تيابكم بهالشكل. هي نصيحه يعني خذوها مني كتير مهمة ورح تدعوا لي عليها. نقطة كمان حاب احكي عنها بخصوص انه ليش انا اخترت انه اعمل عملية بتركيا. في شغلة ما صرحت عنها ولا مرة رح اقولها هلا، انه انا قررت اعمل عملية بتركيا لنقطة كتير مهمة بالنسبة لإلي، وهي بدون اي تعصب او تشدد. بس الفكرة انه الاتراك ناس مننا وفينا، يعني بغض النظر عن الخلافات السياسية، ناس بيشبهونا بعاداتهم بتقاليدهم بمعتقداتهم. فاسلوبهم بالتعامل انا بحبه اكثر من اسلوب تعامل الطبابة بألمانيا. كألمان، مو نحكي كعرب. العرب اللي هون الحمد لله يعني ما فرق علينا شيء بلطافتهم برحمانيتهم، كنا متعودين عليها بسوريا وعم نشوفها هون معهم نفس الشيء. بس الألمان بتحسهم أشخاص كتير هيك صارمين،
ناشفين، فما بيخلقوا اي نوع من العاطفة مع المريض اللي بتخفف عنه الاحساس بالألم. انا بوجهة نظري الشخصية يعني بتلاقي الالماني انه تخين فاسا دي جيتس كود خلاص خالصين بيعطيك هيك من الاخر. اذا بكون عامل عمليه ثاني يوم بيطلعوك من المشفى. هون بتركيا بيقول لك 7 ايام اقل شيء او 5 ايام بتضل قاعد عم رابك كذا. هون بالمانيا كثير انا بعرف ناس عملوا تكميم بعد ثالث يوم طالعون، وفي ناس بعد 15 يوم طالعون. فما بفهم كيف آلية عملهم هون للالمان وكثير هيك يعني دغري ما عندهم انه يلا رح تقوم بالسلامه لا تخاف رح نهتم فيك بيمزح كذا. ما الالماني كتير ناشف، فهذا الشيء خلاني انفر من اني اعمل عمليه هون. غير موضوع التامين وبده ينطروك سنه ويمكن يوافقوا يمكن ما يوافقوا. يعني انا في عندي قاعده بالحياه اسمها زل قرشك ولا تزل نفسك. ليش لحتى تزل نفسي وضل قاعد سنه انا عم بترجاهم ويعملوا لي فحص وطبيب نفسي ومدري شو كذا لحتى يتاكدوا انا بدي العمليه؟ طب ما انا عرفان انه انا بدي العمليه خلص بروح بعملها لحالي ومنيتهم على حالهم. وسعر العملية أساساً كتكلفة قد ربع تكلفتها هون بألمانيا بالنسبة لتركيا. فهنيك بتركيا لا، الممرضات كانوا كتير حنونين كتير متفهمين. وقت تطلع من البنج انت بشو ما حكيت بيقولوا لك اوكي تمام، بيهدوك بيسكتوك، متضايقين عم تبكوا قبل العملية بيطبطبوا انه خلاص نحن جنبك لا تخاف رح ننتبه عليك، خصوصا اذا كنتوا لحالكم. ما قدرتوا، انا ما قدرت اخذ حدا معي طلعت لحالي. الحنية اللي عندهم حبيت، الحنية اللي عند الدكتور، خفة دمه، المزح تبعهم، يعني انه ما تاكل هم كل شيء تمام انت قدها انت ابو الشباب وكذا. شيء مهمة كتير الراحة النفسية بالعملية وبتنجح العملية بشكل كبير. يعني نبينا عليه الصلاة والسلام قال لا تتمارضوا فتمرضوا. فتخيلوا لوين بتأثر النفسية. إذا أنا تمارضت وعملت حالي مرضان رح أمرض. فهيك الجسم هيك الخلايا بتقول هذا مرضان. فإذا أنت طول الوقت خايف من الدكتور وخايف ما تنجح العملية فما رح تنجح العملية. بس أنا هنيك كنت مرتاح كنت مبسوط يعني بيجوا هيك الممرضات كل شوي بيقيسوا ضغطك بيقيسوا دمك بيطلعوا عليك. بيجي المترجم مثلا ان شاء الله كل شيء تمام ناقصك شيء بدك شيء صار عليك شيء. بتحس في كوميونيكيشن، تحس انه في ناس حواليك هيك عم تعطيك نوع من الرأفة والرحمة. فهذا الشيء هو اللي خلاني بصراحة اختار تركيا، فضل تركيا عن ألمانيا. وبكفي يعني دكتور هيك بفوت يعني بسم الله وببلش يشتغل فيك. فأنت بتعرف إنه مع بسم الله لا يضر شيء لا في الأرض ولا في السماء. فيعني ترتاح أكتر وأكتر. فأنا صراحة هي أكتر الأسباب اللي شجعتني إني أعمل العملية بتركيا، واللي أنا بنصحكم كمان تعملوها هنيك، لأنه بالآن هي الأسباب وبجوز أنتم كمان تكون عندكم أسباب إضافية شخصية خاصة فيكم تخليكم تقرروا تعملوها هنيك. يعني في كتير ناس إلى أهالي باسطنبول أو بتركيا، نزلوا وزوروها ونعملوا هاي العملية ورجعوا. وبالنهاية هذا الفيديو ما لحتى خلي الكل يرقد ويعمل عملية، هذا الفيديو بس لحتى أحكي عن تجربتي أنا ووصل رسالة لكل حدا هو ناوي يعمل العملية وهو أو هي مقررين يعملوا العملية. فإن شاء الله يكون يعني أنا سردت كل شيء لازم أحكي عنه خلال هذا الفيديو وقدمت لكم كل المعلومات اللي لازم أقدم لكم إياها. إذا في عندكم أي سؤال أو أي استفسار لا تنسوا تكتبوا لي إياه بالتعليقات. إذا مهتمين تحضروا الجزء الثاني ما بعد العملية، شو عم باكل شو عم يصير بحياتي هلا كيف الحركة والقصص هي كلها والرياضة، اشتركوا عندي بالقناة وفعلوا زر الجرس مشان يوصلكم إشعارات دائما، وكمان يوصلكم إشعار وقت ينزل هذا الفيديو اللي عم بشرح فيه عن ما بعد العملية. لهون بنكون خلصنا معكم. أنا استمتعت كتير إني نقلت تجربتي الشخصية بعملية قص المعدة بتركيا لمتابعيني وأصدقائي، وهيك بكون أنا أكيد جاوبت كل حدا ببعث لي سؤال. وإن شاء الله يكون هذا الفيديو مرجع لكل حدا في باله سؤال حابب يوجهه لإلي أو لأي حدا عن موضوع عملية التكميم. وأستغفر الله لي ولكم فيا فوز المستغفرين. استغفر الله العظيم من كل ذنب عظيم. حكيت كتير ربما ذكرت كلمة أنا كتير فاستغفر ربنا هلا بنهاية هذا الحديث. استمتعت بالسردة برجع بقولها مرة تانية، وإن شاء الله بشوفكم في فيديوهات قادمة. كان معكم بودي ذا فودي وأشو سلام.